أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. هو الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم
الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله عما هو الله الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان سبحان الله
سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى والله الذي لا ما شاء الله المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم والله يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم سبحان الله سبحان الله والله أكبر ولله الحمد ولله ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم سبحان الله. لقد